إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. صدق رسول الله فيما قال، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: نستعين بالله واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، تعظيما لنبيه وتكريما لمقامه شرف صبيه. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآخرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا محمد، اللهم ارحم محمد محمد، اللهم ارزقنا بصلاة محمد وعلى آل المسلمين، اللهم ارزقنا بالمسلمين وعشرة المؤمنين وبالصحة والسلامة والعافية والعافية عنا وعلى الإسلام والمسافرين والمؤمنين والمؤمنين القائمين محمد عليه أجمعين. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وفق الله سبحانه أقرب يومنا الأبد في كل شيء. أنا أطلع صدوق لصدر وشنو تخصص ديال السلام. الله
سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله.